السلام عليكم ورحمة الله. هي LID، وكيف شفنا نشوفوا في هاد ال partie هادي غادي نشوفوا في tri des données، وغادي نشوفوا كيف tri des données اللي فيها order by الى اخره، وعندنا حتى غنشوفوا حتى limite على بركة الله. كيف نمشيو ل SQL، انا خدام على هاد la table produit catégorie. كيف شفنا هادو واحد les informations هنايا خفاف. غادي نجي مثلا نعاودو حنا select، نقولو بالعربي select étoile from produit. اش غادي ندير؟ غادي ندير order by، يعني باش بغيت نرتب هذاك هاد ال recherche اولا هاد ال sélection de données اللي بغيت ندير، غادي ندير produit order by، غادي ندير مثلا بال prix. غادي نكوبي هادي، exécuter. كيف ما شفنا انا عطاني ترتيب بال prix من 3000 حتى 9000. الا بغيت مثلا نعطيه بالترتيب على حساب واش ask ولا desc، غادي نجي هنا order by prix نكتب ليه ask، exécuter. وهذا غادي نجي نقول ليه desc، غادي يبدا ليا من 9000 desc. كيف شفنا وكيف شفنا هنا عطاني فاش درت desc عطاني من الكبير للصغير و ask من الصغير للكبير. ودابا غادي نزيدو على واحد limite order by، نديرو desc، ولكن في هاد sélection données غادي نقولو ليه مثلا يعطينا في ال recherche يافيشي لينا غير 4. غادي نكتبو ليه limite هنا 4، exécuter. كيف شفنا هنايا عطاني غير 4 في هاد ال sélection de données اللي قلت ليه select étoile from produit، عطيني جميع المعلومات اللي كاينين في la table produit ورتبهم ليا عن طريق ال prix ومن الكبير للصغير، وافيشي ليا غير 4 في دوك في les tables. مثلا غادي نجي هنا عاوتاني order by libellé، يعطيني الترتيب بالحروف، exécuter. كي شفنا هنايا عطاني الترتيب بالحروف A D H H M. وان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutorial الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.